بنصر الله تعالى على موضوع جميل ألا وهو القسم من عمل الأنبياء. العمل عز وشرف وخير وفضل. لقد حث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على العمل والكسب والأكل الحلال من عمل اليد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على زهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه. فالعمل شرف ولو كان فيه مشقة، والسوال ذل ومكروه وإهانة النفس. الأنبياء ورسول عليه السلام كانوا ذوي حرف وصناعات، كل أنبياء كانوا يعملون. سيدنا آدم علیہ السلام كان يزرع الأرض، سيدنا نوح علیہ السلام كان يصنع الأشياء من الخشب، سيدنا إدريس علیہ السلام كان يخيط الصوف، وسيدنا إبراهيم علیہ السلام كان يتاجر في الأقمشة، وسيدنا إسحاق ويعقوب وشعيب وموسى علیہ السلام كان يرون الغنم. ورسوله وسيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يتاجر ثم انشغل بالدعوة إلى الله والجهاد في سبيل الله والصلاة.